السلام عليكم، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كلشي بخير؟ كنتمنى تكونوا كلكم بخير وعلى خير. مع الصوت ديالي واش تسمعوا ولا لا، مع كاين الريح. دابا انا في الدار ديال جده وقلت نصور لكم شي بلايص تشوفوهم. هذا عند الباب وهنا دايرين فيه الربيع. هذا الحباق تبارك الله عندهم كيكون عندهم كبير. وهنا الكوزينة. قالت لي جده ندير لهم الغدا. وصافي نتوما عارفين الكوزينة ديال البلاد كيفاش كتكون. هنا تا الجرده نقولوا لي حنا الجرده. مشي شاطفي كيلعبوا. وهذا السلاوي صراحة الجو زوين، يعني باقي صغير. هنا الدابو دايرين فيه هادي الخنزه. هذا الحبق، هذا ما عرفتش اش كيقولوا ليه. تبارك الله كاين اتساع، ما عرفتش كيبان لكم البحر ولا لا. انتما كتشوفوا حتى هذا راه واقيلا سلاوي، حتى هو هذا الموتور ديال الماء، ماشي الموتور اللي كيركبوا عليه، الموتور ديال الماء. هذه المطفيه، ما عرفتش اش كيقولوا ليها بالعربية. صافي نتوما كتشوفوا ها البحر اللي كيبان لكم، شفتوا؟ ان شاء الله حتى نكون نازلين البحر ونصور لكم توا. هاد الدجاجة غادي ندخلها الفران، ما دهنتها لا بزبده لا والو، درت لها المرقه ديالها. رديت المرقه فوق البوطه باش تخضر شوية. المهم كنوريكم انا داكشي طبيعيا. وهنا درت ليه الزبيب، غادي ندير ليه شوية باقي شوية الزيت، زيت العود حيت جده زيت لي سير كضرها. ومنين يطيب ونوري لكم. اصلا حطيت هاد les vidéos ديال الصفا غير منين جيت هنا عند جده وقلت نشاركو معكم وصافي. وامي جالسة هنا، هادي غير الكوزينة ديال على برا، اما راه في الدار عند جده عندها كوزينة الاخر. على حيت من هنا من برا داكشي علاش الجو زوين. جلسي هنا دير كسكر هنا تغداي هنا كلشي هنا. جدة.